السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنكمل معكم الجلابه اللي بدينا. كما كتشوفوا معايا انا بديت الملاقيه ديالي، غنخدم معكم هذا الجزء اللي باقي باش نوريكم الطريقة كيفاش نخدموا هاد الملاقيه. واول حاجة كنبداو بها هي اننا كنخدموا الحبكة. كنبداو بالحبكه كنخدموها. انا بديت من قبل، يعني غنرجع على هاد العين اللي ضربت. كنخدموا الحبكة ديالنا عادية ومن بعد كنرجعوا نخدموا عليها، يعني كنضرب غرزه في الثوب وكنرجع لهاد العين اللي خليت، كنرجع الخيط ديالي اليسار وكنخدم غرزه بحال هاد الشكل هذا، وكنرجع مرة اخرى الخيط ديالي اليمين وكنخدم غرزه في الثوب بحال هاد الطريقة هذه. كنعاود نرجع الخيط ديالي اليسار وكنخدم غرزه في هاد العين. كنبقى غادي بنفس الطريقة حتى كنكمل الحبكة ديالي. كيف ما كتلاحظوا معايا انا خدمت الحبكة ديالي حتى لعند العنق. دابا غنجي نخدم فوق من هاد الحبكة، غنخدم الضريس ديال واحد كيف ما خدمت في هاد الجهة. كما كتلاحظوا خدمنا الحبكة ومن بعد خدمنا فوق منها الضريس ديال واحد. بنفس الطريقة غنجي نخدم في هاد الجهة، غنخدم دابا الضريس ديال واحد. اول حاجة كنخدموا غرزه بحال هاد الشكل هذا، كندخلوا الابره ديالنا من هاد العين ويكون الخيط ديالنا على اليمين بحال هاد الشكل، كندوزو الابره ديالنا من تحت الخيط، يعني غنخدمو غرزه عادية بحال هاد الشكل، وكنرجع الخيط ديالي اليسار بحال هاد الشكل، وكنجي لهاد العين اللي خليناها في هاد الجهة هادي في اليمين، كندخل منها الابره كندور الخيط ديالي على الابره بحال هاد الشكل، وحده جوج، وكنجبد الابره بحال هاد الشكل وكنزير وكنرجع مرة اخرى الخيط ديالي اليمين بحال هاد الشكل هذا، وكندخل الابره من نفس العين يعني بحال هاد الشكل هذا، وكنجبدها ومن بعد كنجر الخيط ديالي اليسار بحال هاد الطريقة هذه وكنضرب، يعني كنخدم الدريس ديال واحد. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوا الدريس ديال واحد، هذه هي الطريقة كيفاش كنخدمو. كنخدم الغرزه، كنرجع الخيط ديالي اليسار، كندخل الابره من هاد العين اللي تتكون هنا، كندير واحد جوج وكنجبد الخيط ديالي كنزير، كنرجعو مرة اخرى لليمين بحال هاد الطريقة هادي، كندخل الابره من نفس العين اللي خلينا بحال هاد الشكل، وكنجبد الخيط ديالي وكنرجعو جهة اليسار بحال هاد الطريقة هادي وكنزير. واحد، جوج، وكنبقاو خدامين بنفس الطريقة حتى كنوصلوا بهذا الضريس ديال واحد، حتى كنوصلوا به عند العنق. كنجيب الخيط ديالي اليسار بحال هذا الشكل، كنرجع للعين اللي خليت كنخدم عليها واحد، جوج، ومن بعد كنجبد وكنزير، كنرجع الخيط ديالي اليمين وكنرجع من نفس العين، كندخل الابره بحال هاد الطريقة هذه وكنجبد. فاش كيقرب بحال هكا يتزير كنردو للجهة الاخرى وكنزير العقدة ديالي وكنرجع نخدم غرزه اخرى بحال هذا الشكل هذا. كنرجع الخيط ديالي اليسار كندخل الابره ديالي من هاد العين، واحد، جوج، وكنجبد الابره وكنزير بحال هذا الشكل هذا. كنرجع من نفس العين كندخل الابره وكنرجع الخيط ديالي. انا كندخل الابره وكنرجع الخيط ديالي، يعني هاد الخيط اللي تيكون هنايا اللي تيكون هاد الوسط خارج هو اللي خصو يبقى بحال هكا باش تبقى هاد العين عندنا باينة. كنبقى خدامه بنفس الطريقة حتى كنكمل الريس ديالي. يعني دائما خص هاد العين تبقى باينة. كيف ما كتشوفوا معايا، انا خدمت الضريس ديالي حتى لعند العنق. دابا غنبدا نجمع من الوسط. اول حاجة كنبداو بها، كنخدموا غرزه في هاد العين ديال هاد الضريس مثلا، يعني كنبداو بغرزه بحال هاد الشكل هذا. كنخدم الغرزه ديالي، من بعد كنجي لهاد الضريس اللي مقابل معاه وكندخل الابره بحال هاد الشكل من الفوق. كندخل الابره ديالي بحال هاد الشكل من الفوق وكنخدم عليها واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 10 د المرات، وكنجبد الإبرة ديالي بحال هاد الشكل. فاش كتزير بحال هاد الشكل عندي، كنرجع من نفس العين بحال هاد الطريقة هادي. كندخل الابره وكنجرها، نزيرها بحال هاد الشكل، ومن بعد كنمشي لهاد الطريس اللي مقابل معاها وكنخدم غرزه باش كنزير الخدمة ديالي بحال هاد الشكل هذا، وكنرجع للطريس اللي في الجهة اللي مقابله وكنخدم تاني مرة اخرى نفس الطريقه. يعني دابا شحال؟ 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 10 د المرات، وكنجبد الابره ديالي بحال هاد الشكل حتى كيتزير بحال هاد الشكل، وكنرجعو من نفس العين وكنخدم، كنزير الخدمة ديالي، كنخدم غرزه في العين اللي مقابله اولا في الضريس، العين ديال الضريس اللي مقابله معاه بحال هاد الشكل، وكنجي الضريس تاني مرة أخرى اللي مقابل، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10 د المرات بحال هاد الشكل. كندخل الإبرة من الفوق وكنحسب واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، وكنجبد الإبرة ديالي. كنبقى ندور بحال هاد الشكل على الجهة اليسريه بحال هاد الشكل باش كتزير لينا الخدمة وكتجي كيف ما كتشوفوا معايا. ومن بعد كنرجعوا ندخلوا الإبرة ديالنا من نفس العين، تحاولوا تقادوه باش كيجي مدور بحال هاد الشكل هذا. ومن بعد كنجي للعين اللي مقابله معاه وكنخدم فيها غرزه، يعني كنرجع الخيط ديالي اليمين وكندخل الابره من العين وكنجي ندخلها من وسط الدائره، يعني كندوزها من تحت الخيط وكنجبد كنخدم غرزه بحال هاد الشكل. كنرجع الخيط ديالي اليسار وكندخل الابره في العين اللي قدامها وكنخدم واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10 بحال هاد الشكل، وكنجبد الإبرة ديالي وكنزير. وكنرجع من نفس العين، كنعاود ندخل الإبرة وكنجر الخيط ديالي بحال هكا. تبقاو تحاولوا تقادو غير بيديكم. ومن بعد كنخدم غرزة في العين ديال الطريس اللي مقابل بحال هذا الشكل. نرجع الخيط ديالي اليسار وكندخل الابره في العين ديال الطريس بحال هذا الشكل، وكنخدم عليه واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10 د المرات، وكنجبد الابره بحال هذا الشكل هذا. نتوما كتجروا الخيط وكدوروا جهة اليسار بحال هذا الشكل حتى كيتزير الخدمة ديالكم. ومن بعد كنرجعوا ندخلوا الابره من نفس العين ونزير الخدمة ديالي وكنخدم غرزه في العين اللي مقابله. لا، الا لاحظتوا معايا انا الخيط ديالي ولا قصير، يعني غنخدم بخيط اخر. فاش كنضرب غرزه في هاد الجهة كندخل الخيط ديالي في هاد العين ديال الدريس اللي كاينين القدام بحال هاد الشكل باش نخدم بخيط اخر. فاش دخلنا الخيط كيف ما كتلاحظوا معايا من العين ديال هاد الدريسات اللي عندنا هنايا، كنجو نخدموا في اخر دريس ضربنا فيه غرزه، كنرجعو نختموا عليها غرزه اخرى بحال هاد الشكل. بحال هاد الشكل هذا. وكنجي العين اللي مقابله، يعني كنرجع الخيط ديالي اليسار وكندخل الابره من العين للقدام وكندور عليها 10 المرات، 4 5 6 7 8 9 10. صافي كنبقاو خدامين حتى كنوصلوا. ما غاديش نكملوا الخدمة ديالنا حتى الاخر، يعني غنخلو واحد 3 سنتيم ولا 4 سنتيم على حسب العنق غتبقى محلولة، يعني غنخدموا تقريبا حتى لهنا وغنحبسوا. كيف ما كتلاحظوا معايا صافي انا بقات لي تقريبا شي 4 سنتيم العنق، يعني هاد البلاصة هذه كلها غنخليها مفتوحة، غنخلي الطوق ديالي مفتوح بحال هذا الشكل. دابا بقى لي الخيط هنايا، غنوريكم الطريقة كيفاش ندفنوه. كنرجعوا ندخلوه من هاد العين اللي تتكون في هاد الضريس بحال هذا الشكل، كندوزوه من العين الاولى، كندوزوه من العين الاولى بحال هذا الشكل، كنرجع ندوزو من العين الثانية. صافي كنبقاو ندخلوه تقريبا بحال هكايا من العين اللي تتكون في هاد الضريسات باش ما يبقاش الخيط باين لينا بحال هذا الشكل هذا. صافي وكنقطع الخيط. كما كتلاحظوا معايا صافي سالينا الملاقيه ديالنا. نتلاقاو في الجزء الثالث اللي غنخدموا فيه الدريسات ديالنا وغنجمعوا فيه الجلابه ان شاء الله، ونشوفوا الشكل النهائي ديال الجلابه. الى اللقاء.